كي يكونوا السراقين يسرقوا، حنا نجيبوا الدليل نحوسوا عليه. ونصوروهم كيما نحبوا، ومن بعد نخيروا تصاور الملاح كامل ونحطوهم في ال dossier. عجبتك الفكرة بابا؟ فهمت؟ فهمت. مرحبا بكم وليداتي، مرحبا بكم، نورتونا الدار. واش نقول لكم، سامحونا سامحونا بالبزاف، الله يجازيكم. هو علاش نسمحوا لك عمو؟ It's cool man. على كل حال انتم راكم رونديتو لنا service، جيتوا تسرقونا، وكيف حبيتينا ما نشكركمش؟ يرحم بابك. لا، normal normal، هذا بابا الجمعي تسمى، هو داير هكذا، يحب يستعرف بالخير. الله يبارك. والله غير راني حشمان بالبزاف الحقيقه، بنادم ما صابش كاع وين يدير وجهه. واش نقول لكم، كيما رونديتونا هذا ال service ربي يجازيكم، وما ننسالكمش هذا الخير طول حياتي. خسارة عليك عمو، بلا مزية، وش بيك؟ سمحوا لنا عمي الجمعي ويكثر خيركم à l'avance man. احنا اللي سمحوا لنا يا وليدي. هذه عائلة ولا خليني، يكرموا السراق يا. ولادي ولادي، الله يعيشكم، بالعقل على الطابله، ردوا بالكم تجرحوها. Yeah، عندها الحق، لو كانت تنجرح ما تجيبش السومه في السوق man. كولي مهني يا خالتي، القش اللي ندوه الريح ما يقيسوش. يعطيك الصحة وليدي. حبيت برك انا نسقسيكم على القش هذا، الا راكم رايحين ديروه يعني في مضرب مضمون يعني. نخبيوها في بلاصة علي بابا ما يفيقلهاش. Surtout l'humidité، شحال نكرهها يا وليدي، على بالك ترشي الحطب. ولادي الله يخليكم، غطيوها مليحة باش الغبار ما تحش عليه. ما تشدوناش بالهضره يا عمي الجمعي، ولو كان يحكمونا ماشي رحنا فيها. ما تخافوش ما تخافوش، انا وسام راهي الفوقا تمونطي في la garde، لو كان كش ما يصرات بيبيلي. انتم راك علاش راكم مقلقين في روحكم يا وليدي؟ ها سرقوا غير في غرضكم بالصحة والهنا. مريم، دير لهم قهوه. لا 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 لا، يعطيك الصحة عمي الجمعي، ولا غير قتلتونا بالقدر. بدي يشربوا قهوة يا سيدي. يا الله يهنيك، لا لا. بابا. قول لي يا وليدي. بابا، بالك من تم لازم غير هما يخرجوا في التصويره، بالك ايه. What is this؟ وعلاش راهو يصور هذا؟ It's not cool man. لا لا، احنا في الحقيقة هذا تصور باش نديرهم في ال dossier تاع الالبوم تاع الدار. كان قلت لنا هكذا اخو، وجدوا روحنا، هذوك ارميهم ارميهم. خويا، طلع برك شوية ال fauteuil شوي، ريح هكذاك. الله يبارك، تقول سراقين تاع الصح. الله يعطيكم ما تتمناو. بلا مزية عمي الجمعي، رانا قريب نفريوها، تحبوا نخليو كاش حاجة نخليو، رانا هنا. لا لا وليدي، لا لا، ديو كلش، كما يقول لك ريشونا ريشونا وليدي. عمي الجمعي، نقول لك الصح، عمري ما سرقت ناس كيما انتوما. It's cool man. الله يسلمك. استنى استنى استنى، هاك هاك، هذو bon قهوة برك تو وصحابك. No money. Normal. قصني عمي الجمعي، لاباس؟ Normal. قصتونا كامل. Thank you. بلا مزية بلا مزية، الله يعاونكم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. وجدتوا الملف؟ خلاص 24 ساعة. اه bien sûr، خلاص 24 ساعة، وهذاك خممت له. لاباس؟ وهذا شكون؟ جارنا هذا، جارنا عيط له exprès باش يجيب لنا مسكين الكرسي، باش كي تجي انت وتريح وتقدر تفهم معنا مليح. بارك الله فيك حميد. صح وليدي، صح صح. اطلق اطلق، من بعد رد لك خيرك. أطلق. بارك الله فيك، وراك رايح يا من وليدي يا من، ما تنساش سلم على الدار، ها؟ سلم على الدار وليدي. صح، بارك الله فيك الجار. يا ريح ريح، تفضل سي المزير يا. الخير. صباح الخير بنتي. ايوا، لاباس، وجدتوا تصور؟ سامي، وجدت تصور؟ تصور. حاجات بتوري. خرجوا هايلين. زير ولا قعد هكذا، ما عنده وين يروح، كلش باين. هاي حبيت الدليل، هاو الدليل. إيه بصح راهم يدهروا شغل، راهم يديميناجيو ماشي يسرقوا. كيفاه؟ إيه، وتاني ما راهمش كاع يبانوا مقلقين. كيفاش في التصويره بانوا لك بلي ماهمش مقلقين؟ كادي التصويره حابسه، expression حابسه. كيفاش تعرفتها؟ الا بانوا لك هكذا مقلقين، ça veut dire لو كان فيلميناهم معناتها دينا للحبس تاع. حاجة ماهيش normal فيها التصاور. غير الخير. شحال مشكاك زعما هذا l'assurance كامل مشكاكين هكذا. وشحال يعرق يا ماما عيفني. فهموني. فهموني يا عباد الله. فهموك؟ ايه تتصور راهو نهار والسرقة صارت في الليل. هذا سؤال. جمعي فقنا ربي يستر. كيفاش ما خممناش فيها هذه بابا؟ numérique numérique يا مصير. شوف هذه التصويره هذه اللي راك تشوفيها على بالك هذه مصوره في الليل و la qualité تسمى تاع ال numérique تخرجها في النهار. شوف انا مثلا هنا من التدقيق، شوف نعطيك un exemple très simple. انت مثلا كي تكون راقد كنا نصوروك في الليل راقد وتشوف تصويره تروح تخدم تجيب لك ربي النهار. انا صورتهم في الليل ودرتهم في Photoshop في l'ordinateur باش يبانوا bien سراقين. شوف واش نقول لكم؟ عجب عجب العين. c'est normal عجب c'est normal. ايوا واش قلتي؟ شوفي les chiffres برك. ها؟ فرحة؟ واش تقولوا في ال résultat تاع التخمام تاع باباكم؟ ها تستعرفوا؟ ما نستعرفوا با نستعرف. وشنو حبيت نفكرك بواحد العفسة با حقوق التاليف. الفكرة ما جاتش من عندك. ايه بابا les droits d'auteur صح. انا نهضر من قبل ما تصرى الفكرة تاع نصوروا السراقين. واش راه من قبل؟ شكون اللي assura الدار tous risques؟ بابا tous risques tous risques. ايه bon هذيك هي، حنا les taxieurs نعيطوا لها ظالم ولا مظلوم. Voilà. شحال ندير لك بابا؟ شوفي بعينك بنتي 25 مليون. تعرفي السيد هذاك في la caisse كان راح يسيني على الشاك، الدمعة هنا وقفت له، تحجرت هنا، تقول راح يعطيو لي من مكتوبة. السيد مزير اكثر من السيد مزير هذاك، l'extrait تاع التزيار يا لطيف. مريم قولي له يفهم روحه امانه. الجمعي قال لك بيدرو باش ترجع له دراهمه. قولي له قال لك على ما تجيش تهضر معاه face à face، وقول له حشمت ولا؟ ها؟ قولي له قال لك اروح هضر معاه face à face ما تحشمش. انا نحشم. مريم يا اخي تريتيت معاك. اسمعي قولي له باللي لو كان ماشي مريم لو كان والله غير دورو ما يديه. ها؟ دورو ما يديه. قولي له قال لك غدوه ان شاء الله يخرج الشاك ويعطيك ال 20 مليون تاعك، ماهوش سراق. هذا ما كان. واش بيدرو واش تحوس؟ واش تحوس؟ فهمني واش تحوس؟ ها؟ 22 مليون تعطيك 20 مليون، الزيادة ربا والربا حرام حرام. قولي له وال5 ملايين هذوك. قولي له 5 ملايين هذوك ما كانت تهضر عليهم، parce que ال5 ملايين هذوك انايا اللي درت شغل des affaires مع l'assurance، انا تاجرت معاهم، هو 20 مليون تاعو عطاهم لي ردهم له وتحبس تم. معناتها دير التجارة بدرهمي. يعطيكم الصحة فهمتها صح. يسلمك. بابا مدلو شوية دراهم بيدرو ولا غير غادني. بيدرو خويا ما كان له يسمى تقلق روحك. هو في الصح انت سلفت لنا 20 مليون، نرجعوا لك 20 مليون. وكثر خيرك على الوقفة معنا. الحمد لله. صح اختي مريم هكذا. مسقي هي الجسبه تاعي، هي حنون هي الجسبه تاعي. سبع يا وشنو بابا؟ انا قلت صحابك هذوك السراقين تروح باش تجيبهم باش نبداو نصطاديو القش دوكا parce que دوك شوية تاع الليل. هذاك صح. ما عنديش صحابي سراقين بداو القش. علاه شكون اللي دا القش تاع الدار؟ انتوما واش قلتوا لي جيب لنا؟ سراقين. صح. انا واش جبت لكم؟ سراقين. اي خلاص تاع صح. ومالا تاع ميكي شبيك هاك حاب نتمسخروا.